السلام عليكم، احتراماتي للناس اللي كيتابعوا تسجيل الاراضي بال grillage وال poteau مع الزياني، والزياني كيشكر الجميع من طنجه للقويره المغاربة كاملين، الله ينصركم. وكنشكروا اختي ليلى اللي اخوها السي رضوان اللي هما سهروا على هاد ال parcelle، اللي هما وقفوا معنا وتبارك الله عليهم، ناس طيبين وناس جيدين والله ينصرهم. وكنشكروهم دائما، والناس ديال الجالية كنشكركم دائما كما كنقولوا. راه تبارك الله شوف جوج ديال البيبان كي دايرين، السواري على حقهم وطرقهم. شوف انت جوج تيام ما كاينش الباب هارب ولا الباب داخل. ها شوف الباب الثاني الصغيرة ها انتم كتشوفوها كلشي. وكنشكروا خوتنا المغاربة وكنشكروا ليلى الله يخلي لها ولادها والله يجعل ربي يعاونها. وسي رضوان حتى هو كيشكروا الزياني من هنا، والناس اللي كيعرفوا سي رضوان في الخارج الارض ديالو تبارك الله عليه سيجها سهر عليها مزيان وسيجها والله يجعل ربي يعاونو. والمهم خوتنا المغاربة عاونوا خوكم الزياني في القناة، ما تنساوناش، راه خوكم الزياني كيعتمد عليكم على الله وتبارك الله. احنا ان شاء الله كما هضرنا البارح فاش كان ال charge، اليوم راه الخويان في المنطقة اثنين طوالع، اثنين ديال الطوالع، والله يسخر وكلشي مبارك مسعود. من حيث دابا انتم كتشوفوا. الا ما كانوا جوج الناس ما يهزوش ال poteau، واحد بوحدو ما يقدرش يهزوها، جوج الناس انتم كتشوفوا. الارض ما ساعدتناش باش نخوو الكاميو كما كنديرو دائما، الارض انتم كتشوفوا كيف. يلا شكرا على المتابعة ديالكم. السلام عليكم، تبارك الله عليكم الخوت، الله ينصركم. البارح ديبلاسينا ديال الثلاث واليوم الاربع، انتم تبارك الله ال poteau اللي وقف، ها السميلات ديال السميلات ديال سميتو ديال البيبان، ها وحده، هادي وهادي ديال الباب الصغيرة، وهادي ديال الباب الكبيرة. وتبارك الله على الخوت، الله ينصركم. تبارك الله عليكم، الله ينصركم. يعني الارض قاصحة كنديروا لها الماء، عاد كيهبطوا الحفاري كما كتشوفوا. الا ما كانش الماء والو، الارض قاصحة انتم كتشوفوا. السيد كيفاش كيجبد الماء بال tuyau باش يلا وقفنا هادشي هذا، وقف هادشي. يعني اليوم في هاد 560 poteau يعني غادي نضربو تقريبا شي 300 حفره، وغتبقى لنا شي 200 للصباح ان شاء الله و60. انتم هادو راه دوزنا لهم الحفير. وها الارض دابا، هاد الارض دايرة الشوكات عاوتاني، شوف كيف مشات، ها هي كيف مشات الا كيبانو لكم البوطوات عاوتاني حتى الفوق دارت الشوكة راه. وتبارك الله على خوتنا، الله ينصركم. السلام عليكم، تبارك الله على الخوت، الله يعاونكم. كما شفتوا البارح درنا الحفير ودرنا ال collage السواري ديال البيبان. ها هما السواري، شوف تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد. ها انتم تبارك الله، الله يسخر لهاد الناس وتكولينا هذا نكولي هذا صغر ان شاء الله يتصبغ ويتشير ونتكلوا على الله. وشكرا على المتابعة ديالكم، الله ينصركم الخوت. السلام عليكم، تبارك الله على الخوت، الله ينصركم، الله يسخر لهاد الناس هادو، الله يجعل ربي يسر لهم الامور. ها انتم كتشوفوا تبارك الله الباب د 5 متر وباب صغيرة كيفاش كتحل ان شاء الله بيد الله. الله يسخر لجميع المسلمين، والله يجيب تيسير لخوتنا كاملين، الله يجعل ربي يسهل المسلمين كاملين. كما كتشوفوا، شوف السواري، شوف السواري، شتي تبارك الله الخدمة كي دايرة، جوج كي داير. ها انتما كتشوفوا، انتما كتشوفوا تبارك الله هاد الطلقة كي دايرة، هاد الطلقة كي دايرة تبارك الله. بوطويات واحد على واحد. هنا الا كتشوفوا الفراج تابعين. تبارك الله على الخوت، هذا الباب جانا ديال 5 متر، جانا ديال 5 متر. انتم كتشوفوا الطول ديالو تبارك الله، والمشقة قريبه، مستوى دري حدانا قريب، مشينا جبناه نديرو خدمة زوينة لهاد الناس. يعني تبارك الله عليهم هاد الناس حتى هما ما مخسرين والو. شوفوا السوادري خايف كيفاش تيسودي باش والدري الله يعمرها دار ولد الحرفة، راه مشينا عنده ما خسر لينا والو، قال لنا تبارك الله نمشي معكم، الله يجعل ربي يعاونو ويسر ليه الامور. ها انتم ولد الحرفة، شوفوا تبارك الله اش كيدير السدور. شوفوا ويعني سميت هاد البلاصة اخاي ولاد يحيى لوطا، ولاد يحيى لوطا، العوانس، العوانس، ولاد يحيى لوطا، جماعات ولاد يحيى لوطا. تبارك الله عليهم، منطقة زوينة تبارك الله. ها واحد الصمعه ديال الجامع الا كتبان لكم تبارك الله، الله يجعل ربي يتقبل هاد الناس. وكما كتشوفوا الزياني كيبغي يقاد الشغل ديالو يكون هو هذاك. ها انتم كتشوفوا تبارك الله، اللهم صل على سيدنا محمد. ها انتم كتشوفوا، شوف البيبان كي دايرين تبارك الله، بزوج تيا كي دايرها، جوج تيا كي دايرها. هاد ال poteau ها هو راكب تبارك الله. الا شفتوا دوك الفراجات راه من الارض. ها انتم تبارك الله، شوفوا عاوتاني هنا هاد الاخر تبارك الله. البيبان ها انتم كتشوفوا الخوت، البيبان ها انتم كتشوفوا تبارك الله الجوستيه والخدمة كي دايرة. قال له هذاك اللي خلا شي حرف من السنة يتحاسب به امام الله. حنا هادشي كنخدموه بالنية ديالنا وبالتشجيعات، نكونوا مع الناس مزيانين، واي واحد خدمتي عنده خصو ترشخ ليه. وتبارك الله على خوتنا اللي كيتابعونا، خوتنا وحبابنا، الله ينصركم. هنايا كاينه 1540 mètre linéaire، وكلها 3 متر ما بين ال poteau وال poteau، وكلها يعني ال grillage 2 مترو، والعين الخمسة هانتوما كتشوفوا. انا رجعت لكم عند السوادري تبارك الله باش كتشوفوا، وتبارك الله الله ينصركم. تبارك الله عليكم خوتنا، شوف كيف كيخويو الماء الحفاري، الا ما درنا لهمش الماء ما كيبغيوش ينزلوا. ال grillage ال paquetage الزياني ما كيديش معاه الادارة كما تنقولوا، ما جبتش القيطون ان شاء الله. السلعة ديال هاد الناس اللي غادي نخدموا ال grillage هو هذا، تبارك الله عليكم. ال grillage هو هذا، راه عاوتاني فين تيبان ليه، راه فين تيبان. ال galvanisé راه ال rouleau ديال ال grillage راه. الخدمة ها هي غادي تتلقى ان شاء الله. من هنا بدينا البارح، ها البلاصة الخطوات مزيرين. هادشي هاد المسافة اللي بقات لنا بين هادو باش نلاقيو الخدمة. تبارك الله، الله يسخر. غادي حتى لباب الخدمة. السلام عليكم الخوت، الله ينصركم. يعني حنا تبارك الله بدينا الجير كما كتشوفوا الاخوان، واحد الشباب مدرسيين، الله تنتمناو لهم ان شاء الله، الله يجعل ربي يسر لهم. شباب كيقراو، ها واحد منهم وكيدير تيغرا ديالو تبارك الله عليه. والزياني دائما كيعجبو يوري الاخوان داكشي اللي خدم واللي دار. حنا كما كتشوفوا تبارك الله. زياني الا ما دارش المسطره للخدمة ما كتعجبوش. انا الا ما كانش عندي تسطر في الخدمة ما كيعجبنيش الحال. ها انتم الخوت، والشوكات كثر في هاد الارض تبارك الله. ها وحده، ها الثانية من شوكه، فهمتي. ها دار تبارك الله لذاك الجامع، الله يجعل ربي يقبل هذا السيد اللي دار هذا الجامع، هذا المحسن تبارك الله عليه. شحال الباب، هاد الدورة ديال البلاد هنايا مشات وجات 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 ومشات هاك. ايقنته جوج les poteaux وجوج les poteaux. ها كي دايرة تبارك الله الخدمة. ها الا بان لكم واحد ال poteau هنايا راه ما راكبش، راه خص تحول الحفرة ديالو، ها هو كيبان. اما المتبقي تبارك الله، ها واحد ال poteau تيبان، ما تردوش راه ما مسطرش. وتبارك الله على خوتنا. السلام عليكم، احتراماتي الناس اللي كيتابعوا تسجيل الاراضي بال grillage وكيشكركم الزياني، والجمعة مباركة ان شاء الله، والله يجعل ربي يستر لكم الامور. وهذا الطعام الله يتقبل هاد الناس اللي هما داروا فينا الاجر وغداونا اليوم، الله يهديهم الجنة ان شاء الله، والله يجعل سيدي ربي يعاونهم وكبروا بينا، الله يجعل ربي يكبر بهم. وتبارك الله على الناس اللي كيتابعوا تسجيل الاراضي بال grillage، وخوكم الزياني عاونوه في القناة، ما تنساوش خوكم الزياني، راكم خوكم الزياني دائما كيطلب منكم. وشكرا وتحياتي للمغاربة كاملين. عطوه واحد فيكم. تبارك الله عليكم. غير خلي داك الكلب تنص قدهم الكوسيدي. سير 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 غير سير غنقدهم، غير سير خليهم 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 عزيز. سير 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 غنقدهم انا وسيدي. سير سير امشي. هانتوما الخوت الله ينصركم. هذا كيركل هذا كيشخر. وشوفوا تبارك الله هذا الخير، الله يستر لهاد الناس هادو. شوف تبارك الله ال mètre linéaire كي داير، شوف الخدمة على حقها وطريقها، وتبارك الله على الخوت. شوفوه يعني ما كنقصروش من الجهد ديالنا، ولا خلا اللي خلا حرف من السنة يتحاسب به امام الله. حنا راه كنديرو تيغره ديالنا نصفيوهم امام الله، وكنشكروا المتابعين ديالنا بزاف بزاف. وكما كنقولوا كلها في رجاء تبارك الله، كلها قنات هاد الارض هادي القنت الاخرى، ودائما جوج البوطوات خوتنا المغاربة، ودائما جوج اللي كالاه بوطوات نيت بحال كالاه تبارك الله. ما كاينش تحرك هاد السي، نساه ينساه الانسان. وانا راه جات الخدمة في واحد الزيتون هنا، وشكرا على المتابعة ديالكم. وها قنت اخرى ان شاء الله بجوج les poteaux، هانتوما جوج les poteaux جوج les poteaux. ها تبارك الله عليكم. حنا كننصحوكم وكنوريكم الخدمة كي دايرة، وكنوريكم الشغل كي داير. الكالات القصارين ما خدامينش القنات، خدام ال poteau مع ال poteau، ها ال poteau incliné وال poteau simple. ها شوف تبارك الله جوج les poteaux في الارض. ها جبد بالتراكتور ولا دير اللي بغيتي، والله لا تحرك. وكنشكركم اخوتنا على المتابعة ديالكم بزاف بزاف. الخوت ها قنته اخرى كما كتشوفوها، هذه الثالث الرابعة من قنوت وريت لكم. ها انت تبارك كيفاش دايرة هاد الارض تبارك الله، انفراجيه، واحد الفراج كبير. ال grillage د 5 سنتيم، شوف كي غادي مع الطندور الفوق، وشوف لتحت كيف غادي الخدمة. هادورة الخامسة، فراج خامس سنتيم. ودائما جوج les poteaux وجوج les cales. القنت الستة، دورة الستة، ستة القنوت. وها السبعة إلا غتبان لكم راها في القنت ليه السبعة إن شاء الله، هي هذيك. ها اللهم بارك، تبارك الله. طلعت الخدمة لهاد الناس، الله يجعل ربي يسر لهم الامور. شوف تبارك الله، شوف poteau كي داير 3 مترو بعد اللي عندهم هاد الفراشات هادو تنتبعوا الحدود. شوف تبارك الله، الله يجعل ربي يسر الامور. تبارك الله عليكم. ال grillage ديال 5 سنتيم هانتوما تبارك الله، اللهم بارك. دائما جوج les poteaux وجوج les cales. هانتوما الخوت الله ينصركم. ها يجعل ربي يسر الامور جميع المسلمين. هانتوما تبارك الله الخير هذا. شوف كي غادي الاخوان جايين كيفينيو الشبكة. شوف هذا الخير كي غادي، شوف تبارك الله، شوف.